السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت، ما عمرني درت البغرير في القناه. اليوم قلت غندير شوية البغرير وغنلوحو ان شاء الله يا رب العالمين. كما كتشوفوا، ها هو درت كاس ديال الفورص ومعلقة ديال الخميره الفوريه، هي الملحه، 3 د الكيسان ديال السميده. ما بغيت نطول عليكم، جوج خمارات. واحد المعلقة ديال العسل، بسم الله. كما كتشوفوا كندير الكاس ديال العنبه اللي عبرت به السميده، انا كندير به الماء واحد، حيت كاينين دابا 4 الكيسان ديال الفورص، جوج، ثلاثة، ومن بعد ان شاء الله غادي نعاود نقلب. الا جاتني خاطر غادي نعاود نزيد الماء. ها حنا طحناه، شتي كي جا؟ هو هذاك. ومن بعد ان شاء الله غادي نغطيه دابا وغادي نخليه يطلع ونرجع معكم. بسم الله، غنبدا نطيب معكم. الله يا ربي نتمناه يعجبكم. ها هي طابت. ايوا ان شاء الله تنكمل وراني نرجع معكم. ها هو البغرير ديالنا وجد كما وريتكم. نتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم وديروا لنا عليه شي تعليق زوين، وبسلامه وتبقاو على خير.